طبعا انا مش موافق. يا ماما انا اللي هتجوز مش انتي. يعني اسكت، ما انا ماليش لازمه. انت الكل في الكل يا ماما. بقى يا هبله ترفضي الضابط وتوافقي على ابو طفيره؟ اه ماما انت عارف ان الجواز ده اسمه نصيب، واحنا مش ينفع نجبرها على حاجه، مش ينفع نتجوز غصب عنها. لا تتجوزوا غصب عننا. يا ماما كله بموافقتك ورضاكي. طب انا مش موافقه. هنا ما اعمل هنا شيء. ست الكل، احنا مش ينفع نجبرها على حاجه، ده اختيارها، واللي هتختاره يتحمل مسؤوليته. يا ابني الواد ده اللي هينفعها ولا هينفع غيرها؟ انا عايزه تكتشف ده، ولو طلع كويس يبقى خير وبركه، ولو فضل على حاله يبقى مش هتكمل معاه، وساعتها هيبقى هي اللي هتسيبه مش هو.